برا كيف حالك؟ الحمد لله اللهم كيف صحتك منيحة؟ صحتي زينة الحمد لله، بس بفكر اسوي دايت. ما شاء الله انت مع انك انت عملت اكبر دايت في الحياة قبل 7 سنين. ايش؟ اكبر دايت في الحياة؟ السلام عليكم، حلقتنا اليوم يا جماعة عن عالم الطب. انا محمد عدنان. عبد الله الغافري. يا جماعة جئناكم في برنامج تحدي المعلومات، الحلقة السابعة قبل الأخيرة من الموسم الثاني. اقوى برنامج معلومات في العالم. ردوها علينا ان استطعتم. موضوع حلقتنا اليوم يا جماعة كان تحدي بالنسبة لنا. كل المواضيع اللي احنا سويناها من قبل صح ان احنا تجبرنا فيها يا محمد، ممكن انك تلقى ناس متكلمين عنها، يعني نعم. السوشيال ميديا ممكن في حد تكلم، الافلام في حد تكلم، مسلسلات في حد تكلم مثلا، لكن عالم الطب وتجيب فيه ارقام قياسيه ومعلومات نادره وصعبه ما حد سواها من قبل. ولا تنسون ان اليوم بعد بتكون في كذبه، لكن عالم الطب وتكذب في كذبه مصيبة. ان شاء الله انها طبعا لازم احنا نفكر فيها ونكون وايد اذكياء حتى في كذبتنا، لان ما يصير مثلا نعطي معلومه غلط. مصيبه فيها العيد. مصيبة. فان شاء الله اتوقع اليوم الكذبه بتكون عليكم سهله ان شاء الله. واللي بيصيد الكذبة رسمي راح يكسب $1000 يا جماعة. وين تكتب التعليق؟ عنده على الانستغرام، عند كيو. كذبه الحلقه السابقه، حلقه المسلسلات، انا اللي كذبتها، كانت عن ووكينج ديد، موضوع الزومبيز وانه في ممثل قلب زومبي حقيقي وحطوه في غرفه. معقول صدقتوها يا جماعه؟ معقول مشت عليكم يا جماعه؟ خلاص. بس الكذبه كانت احلى من عمود الانكا الفولاذي اللي طاح وذبح 300 شخص. يعني صراحه هذه كانت كذبه اسهل والله. ويا شباب وصلنا الحلقه السابعه والى الان في ناس ما اشتركوا. ما اسمح لك حتى بعذر ان انت ما عندك حساب، ما اسمح لك تسوي حساب وتضيف لو سمحت، لان احنا قاعدين نتعب ترى. تعرف كم احنا نصرف على الموسم الواحد؟ طب فرضا يا جماعه مثلا انت دليتهم والله. طب فرضا انت مش متابعنا في حساباتنا الشخصيه، كيف تعرف ان الموسم الثالث بات قريبا؟ ايوه بالاشتراك وتفعل جرس التنبيهات توصلك لعندك. صح. اشتركوا، فعلوا جرس التنبيهات، وهاي الحلقه فجروها لايكات. اقل من 100,000 لايك لنرضى. طبعا الناس تعرفون اني انا وايد اتعب مع التيم، لانه ولا واحد خليجي، يعني مو بقطري، لا ولا واحد خليجي، فاي نكته اقولها قطري على الاخر. يا شباب والله نكته حلوه، القطريين بيضحكون على الخليجيين بيفهمونها، لا لازم قطعتك تكون هيك وهيك. بالعكس عبد الله، انت شخصيه ظريفه، وما اكتشفته من الجمهور اللي بيتابع البرنامج انه حاب نكتك، يعني حاسك شخصيه لطيفه خليجيه. هاي وانتم حاطين بس 50% من النكت اللي انا اقولها، ترى وايد نكت تروح. وين بتروح؟ بس 18 غير صحيح. ويا جماعه الحلقه الان تبث امامكم، اجمل ما ستشاهد فيها قطعوا، اعملوا ميمز، ارمي فيها هاشتاج في الانستغرام اللي هو شو الهاشتاج؟ هاشتاج تحدي المعلومات. كأنك مو بالانستغرام، في تويتر. انت بتلعب بس أوكي. ماشي. جاهز يا عبد الله لحلقه اليوم؟ من سيبدا؟ خلاص دمرتك بصراحه. اذا بتحب كل مره بفوز عليك انا مستعد لو اني اخسر، يعني اذا بدك بحكيك انا شو راح اعمل وانت تفوز علي. شو رايك؟ هعمل ورقه. يلا هعمل ورقه. قاعد تسوي تنويم مغناطيسي حاليا. يلا انا هعمل ورقه، بقي احلف اني هعمل ورقه بس. اللي باقي ترى بين كذاب عندهم وما بغير كلمتي. لا يستهبل يا اخي. يلا دخل والله دخل مخي. هلعب ورقه. يلا هلعب ورقه. محمد. يلا اكيد. حجر ورقه مقص. اعرف الكذاب لاني اكذب منه. معلومتي الاولى بتكون وايد ثقيله. حلو. ولانها وايد ثقيله فما اقدر احطها بشكل عام عن الطب. لازم شوي اخصص. حلو كثير. اخصص وين اروح؟ اروح امريكا. المعلومه عندي شوي تقريبا مقسمه الى قسمين. القسم الاول، كم امريكا صرفت على مجال الصحه في 2019؟ اكيد رقم مرعب. 2019 قبل الكورونا. ايوه صرفت في 2019 3.8 مليار دولار. تريليون دولار. انطرك تقع في الخطا يا محمد. تريليون دولار. رجاني التيم، ابي اشوف الاصفار فوقي عشان يستوعب الشخص اللي طالع اني ما اتكلم عن المليار. التريليون الانجليزي 12 صفر. 1000 مليار. شاطر. يا فلان 1000 مليار مو ب1000 طبعا، هي 3.8. يعني انا قاعد اقول لكم التريليون شنو، يعني 3800 مليار. قسما بالله ان الرقم مرعب. يا الله. عاد تخيل يا محمد. ايوه. وتخيلوا يا اعزائي المتابعين، بعد الرقم المخيف اللي انا قلته، الرقم مخيف، ثالث اعلى سبب للوفيات في امريكا هي الاخطاء الطبيه، على الرقم اللي قلته المخيف. ايرور رهيب. وثالث اعلى نسبه اخطاء طبيه في امريكا. اخطاء طبيه، مع انه كميه الناس اللي بحبوا يروحوا يتعالجوا في امريكا من وطننا العربي مهوله جدا. هذا شيء اكد لك انه ما في شيء مضمون. طبعا الاخطاء الطبيه دائما تنقسم الى قسمين. القسم الاول قله خبره، باختصار قله خبره، يعني المكان اللي تروح نفس يعني حتى في اسخف الامور، يقول لك ابي اسوي هوليود سمايل،
ليش في عياده تلقى ب 20,000 وفي عياده ب 50 وفي عياده ب 70 وفي عيادات ب 100,000؟ الخبره بتلعب دور. الخبره تلعب دور والاجهزه تلعب دور. السبب الثاني الاستهتار والامانه. إهمال. يعني نعم. لاحظ، عند السبب الاول اوكي، عند الاجهزه، عندك كل حاجه، يطلب فلوس بزياده لانه يعني شغله غالي، بس ما في استهتار. تخيل انت مسؤول عن روح انسان، روح عليك انسان نور. وتهمل. فعشان كذي احنا نقول دائما الاستهتار ممكن اني انا امشيه في المجالات الاخرى، في المجال الرياضي، في المجال ترفيهي. بس في مجالات لا، بالذات المعماري والصحه. يعني تخيل يا محمد ان بسبب الاخطاء الطبيه في امريكا الوفيات في السنه الواحده من 220 الى 440 الف شخص يموت. شو الرقم المرعب؟ يعني يوميا في 50 ولايه بيموت 1000 واحد بخطأ طبي. تخيل في بلادنا اللي بصراحة احنا ما بنخلي عليهم بالسوشيال ميديا، لما تصير غلطة واحدة بنفزع الدنيا، وهذا حقنا، فهذا استهتار بروح البشر. والله في بلادنا او بلداننا العربيه يا ما استوت اخطاء طبيه، لكن إنا لله وإنا إليه راجعون. انت ما تدري عنها المسكين اللي قاعد برا، لان في امريكا يمكن في مصداقيه اكثر. يمكن الاخ دكتور مثلا، جاهز عندك في أول معلومة حتى في لسه؟ هذه عندك اضافه؟ يا جماعة اسمعوني بس شوي، بس اسمح لي ثاني بس. يلا. شوف حتى قعدت على الأرض. متعنا. شوف أي إنسان بس يمسك شغلة مع الروتين بتصير شغلة وبصير فيها أخطاء وبصير أثر الخطأ على نفسه عادي. أنا آسف في الكلام هذا حيزعل دكاترة، بس صراحة لأنه صارت وظيفته عادي. يعني صار خطأ طبي، أوكي عادي شغلي صار خطأ. زي خطأ المهندس يعني. خطأ أوكي بعدين. زي خطأ لاعب الكرة بضيع والله بلد، بكلمك جد. زي خطأ اللاعب لما بضيع بلد. حتى صح. وحتى في المؤسسة نفسها الطبية ما بتعامل مع انه ذبحت شخص، انه اوكي خطأ، هذا شغله صار خطأ عادي، ايش اسوي لك يعني؟ بس تكرار الخطا ممكن اللي يوديه في داهيه. انه خطأ يعني خطأ. انا مش عم ببرر، بس قصدي انه للاسف هيك طبيعة البشر، الانسان لما يشتغل شغلة معينة بصير لما يصير شيء روتيني. خطأ اوكي عادي خطأ. يلا يا محمد ابيك تقيم معلومتي الحلوه اللي استمتعوا فيها حتى فريق العمل. هاي المعلومة اللي انت حكيتها استمتع فيها فريق العمل، استمتع فيها المشاهد، استمتعوا فيها الدكاترة والأطباء اللي شاهدونا، واستمتع فيها محمد عدنان. أتمنى. وتدل وتنم عن تحضير قوي جدا. مبروك عليك 8.7 8.7. ثانك بدون ثانك. عبد الله، وللمعلومه الاولى معلومتي الأولى كتير حلوة، يا الله ما أجملها، يا الله ما أجملها، يا الله ما أحلاها، أكثر إنسان ويا يطبق الله نفسه. ما أهمها. طق. عبد الله، في شيء لازم نحكي الحمد لله رب العالمين انه اخترعته البشريه. واحد انا برايي والله ويمكن سالتك في يوم من الايام، لان كثير بسال اصحابي هيك، ما هو اجمل اختراع اخترعته البشريه؟ شو هو اجمل اختراع اخترعته البشريه؟ يمكن بحكم اني في دوله في حلقه الطب. في حلقه الطب. لانه احنا في حلقه الطب راح تعرف شو هو البنج، المخدر قسم الطبي. بالله انك فنان. عبد الله. كنت بقول مكيف. ما اضعفك، المكيف له مليون حل. المكيف اوكي صح. فهمت كيف؟ والمكيف تحتاجه فتره ولا تحتاجه فتره اخرى. تخيل الحياه من دون مخدر، تخيل الحياه بدون بنج، تخيل تروح تقلع ضرسك وما يكون في بنج وتضربك اياه الدكتوره. تخيل الحياه، تخيل كيف كانوا زمان، تخيل قديش النعمه اللي احنا موجودين فيها. معنى الدكتوره يعني انا عندي دكتوره خاصه للاسنان، يعني دكتور اوكي مشيها دكتور مثلا. أوكي. تخيل قديش احنا في نعيم، نعيش في نعيم. اي والله. يا تكفى الله، تقف في عالم البنج. والله حثقفك وحثقف المشاهد. وبتعرف بصراحه اول شيء خلينا ناخذ اللي اخترع البنج نمسكه، او المخدر الطبي. يلا. وهو نوع من انواع المخدرات بالمناسبه، بس احنا نتكلم عن المخدر الطبي. المفروض نمسكه نجيبه نلحسه. تخيل البشريه من دون هذا الاختراع الجبار. تلحس المخدر ولا اللي اخترع المخدر؟ اللي اخترع المخدر والله. والمخدر والله لانه جو والله فله جربت اورلاندو ماجيك. في عند كل انسان طبيعي شيء اسمه مستقبلات حسيه. أوكي. هاي المستقبلات الحسيه بترسل رساله للدماغ عن طريق الاعصاب. حلو، ركز. أوكي. مستقبلات حسيه بترسل للدماغ عن طريق الاعصاب انه هذا الجزء من الجسم في الم، في وجع، فيا دماغ ارسل للانسان تنبيه، انت قاعد تتوجع، انت قاعد تتوجع. بهالسرعة؟ فهمت؟ بهالسرعه كيف ثانيه؟ جبروت خلق الانسان يا رجل. طيب اذا وين بيجي دور المخدر؟ كيف المخدر بيتصرف؟ كيف؟ شفت؟ قلت لك المستقبلات الحسيه بترسل للدماغ رساله، صح؟ إيه. عن طريق الاعصاب، صح؟ إيه. هون بدخل المخدر وبيمسك الرساله اللي رايحه بيعترضها، فما بتروح الرساله للدماغ. فهمت كيف؟ اي طيب سؤال، كيف كانت البشرية عايشة من دون المخدر من قبل البنج؟ هذا السؤال الجبار لازم نسأله لحالنا، أوكي، ولازم أوكي. المشاهد يسأله. أوكي. طب إحنا في نعمة، دايماً كنت جئنا أقولها. في زمن في مخدر. صح. طب كيف كانوا عايشين قبل من ايش كانوا قبل؟ يسوون؟ بس اقول شيء، قول. لان في صوره انتشرت وقول لي يا صح يا غلط. قول. ما ادري حق هل هو علاج اسنان او لا، يضربون الراس ضربه كذي عشان يفقد الوعي شوي ويشتغلون.
نصها صح. اوكي حتفهم بالشرح الان. اوكي. اول شيء المخدر الطبي اكتشف في منتصف القرن ال19، يعني 1800 وكسر، يعني تقريبا نتكلم عن 170 180 200 سنه ماكسيمم في مخدر. كيف كانوا يتخلصوا من الالم او يحاولوا؟ هقول لك الان بعض الملاحظات، بعض الطرق اللي كانوا يستخدموها، ولكن قطعا لا تقترب على الاطلاق من جوده جبروت الانسان اللي اخترع هذا المخدر او البنج، ولكن الى حد ما تخفي شيئا من الألم. رقم واحد مثلا، أنا حاضر عدة أمثلة سريعة. رقم واحد مثلا، كان اللي بده يخضع لعملية جراحية أو بده يتعرض لشيء مثل هذا كان يشرب كميات كبيرة من الكحول حتى يفقد الوعي. اوكي. حتى يفقد الوعي. من الأنواع الأخرى مثلا كان يعطوهم بعض أنواع النباتات القوية اللي فيها نوع من أنواع المخدر. كيف أحكي لك يعني، في بعض النباتات تفقد العقل وبتخلي المكان متخدر. نفس الويد يعني مثلا. كيف الويد اللي هو ايش يعني؟ الويد نبتة الويد بوب مارلي. زين بالضبط. اوكي. بحيث انه شيئا ما الجزء المعين من الجسم أوكي. يفقد الاحساس فيه، فممكن تعمل فيه عمليه او انك تعمل يكون اشياء ارخى ويكون اوكي. فهمت الفكره؟ صح. طيب بالزمانات قبل اختراع المخدر كان يدخل الطبيب لغرفه العمليات ويدخل معه مساعدين. وين المعلومه؟ طيب الان لحد الان بدخلوا المعلومه شباب، المعلومه وين يا ناس؟ لحد الان بدخل الدكتور وبدخل معاه مساعدين، صح ولا لا؟ صحيح. وهل المساعدين اليوم زي مساعدين زمان؟ ما ادري. مساعدين اليوم بيساعدوه وبيعطوه ادوات وكذا. اي والله سيزر. ايوه، وما بخلوه يتدخل الا للشيء الديب القوي. إيه؟ مساعدين اللي كانوا يدخلوا زمان مع الدكتور دكاتره. لا مثبتين عشان يثبتوا الانسان. يثبتوه عشان اذا تعرض لألم وصرخ ونادى واستغاث ثبتوا في مكانه. لو شو ما صرخ ليش والله حرك؟ لو تموت احنا بنثبتك والدكتور اشتغل. تخيل انت بس والله الموقف بعد ذاته مرعب جدا، انه داخلين بس عشان يثبتوك. يا الله شو الموقف مرعب. خلصت معلومتي الجبارة عن عالم المخدر الطبي وكيف اخترع واثره على البشريه، وليش هو اقوى اختراع اخترعته البشريه. على فكره بعض الناس بتصنف، والله بعض الناس سالته ايش افضل اختراع بشري، قال لك السيارات. ضعيف كان لنا مليون حل السيارات. نفسي انا قلت مكيف ضعيف. بس ضعيف المكيف، دخل مكيف. تخيل الحياه بدون بنج وخاصه الصحه الانسان. تدري انا ايش افكر؟ شفت لما تشوف مسلسل تاريخي قديم مثلا على ايام الرسول او بعده، او تقول يا خاطر ارجع لهذه الحقبه واعيش. صح. لا ما في بنج. لا وب10 مسكين. لا برجع بس جيبوا نفس النظام الطبي. نفس بنج بس جيبوا معك. صحيح والله العظيم معلومه قسما بالله انا استمتعت فيها. 9.2 يا محمد. شكرا يا عبد الله. والله تستاهل. شكرا يا والله متعه انا استمتعت. بارك الله فيك. شكرا بارك الله فيك. جاهز يا محمد لمعلومتي الجايه؟ تعرفني دائما جاهز. اللي تمتعك وتمتع المشاهدين وتمتعني شخصيا لان فيها وقت. ارقام قياسيه. وقت يعني رقم. اطول عمليه في التاريخ. يا سلام عليك، محل العنوان. اطول عمليه اخذت وقت في التاريخ. يا سلام. طبعا انا ما راح اقول لك عمليه القلب هي اطول عمليه كنسبه وتناسب. لا تحكي لي عمليه معينه، عمليه فلانيه في الوقت الفلاني في الدوله الفلانيه هي كانت اطول عمليه في التاريخ. اعطيني ايدك قبل ما اقولها رفعت يدي. اعطيني. حبيت العنوان، حبيت. لان كمثال يا جماعه يمكن عمليه القلب اوقات تكون اطول من عمليه المخ، وممكن عمليه المخ اوقات تكون اطول، فانا ما ابي في التفاصيل لان على حسب العمليه وحاله الشخص، لكن انا بعطيكم عمليه واحده استوت في سنغافوره. استوت يعني صارت صارت في سنغافوره في سنه 2001. العمليه هذه يا طويل العمر استوت او صارت في مستشفى سنغافوره العام. اوكي اوكي. كم دكتور في العمليه؟ 1 2 3 4 5 دكتور 6 بشرى يعني دكتور 8 حسب الاخبار وصلتني 7 10 الاخبار وصلتني انها 7 زيدهم 13 20 دكتور موجود في هذه العمليه. هل يا ترى شو الانسان، شو نوع الانسان هذا؟ رئيس ولا ايش؟ الشخص القاعد شوف بدي يطبق. والله العظيم اسئلتك كانك قاعد تقرا في معلومتي. مسؤول، اكيد مسؤول كبير، لانه مو بشخص واحد. شو؟ شخصين. فصل صح؟ عمليه فصل رأسين عن بعض. لبنات تنتين خوات. طبعا خوات. لا بنات عم فكروا يحطون رؤوسهم مع بعض ويروحون يسوون عمليه. طالعين من بطن واحد اكيد يعني يا محمد. يصيب بيننا. لا انا صيدك خوات. تنتين خوات. العمليه استغرقت. خلاص يا عبد الله في اعصابي، خلاص اعطيني كم. ارمي رقم. 48 ساعه، يومين. 103 ساعه. كم يعني؟ قاعد يحسبها. انا بيحسبها 48. انا بيحسبها 72 كمان 24 96 4 ايام، يعني اكثر من 4 ايام متواصله.
كيف قدروا يتحملوا البشر؟ ما بينفع. عشان كذا قلت لك يا شنو الدكتور، طبيعي ان في دكاتره ناموا قاموا كملوها هذول ناموا. يمكن انا ما ادري طبعا بهالمعلومه، لكن من الطبيعي انه ما ظلوا قاعدين 4 ايام. فعلا سن غفوره جباره. اسم البنتين غانغا وجامونا اللي اعمارهم 11 شهر. حلو. خلصت العمليه. طيب خلصت 4 ايام. نجحت العمليه. الحمد لله تم الفصل، الحمد لله رب سنة العالمين. كم كانت العمليه؟ 2001 وربي كمان بنسى ما بنسى. غانغا توفت في 2005، جامونا الى الان عايشه ترزق. شو الكلام المؤذي اللي طلع من تمك الان؟ ايش تسوي؟ توفت البنت في 2005، واحده منهم توفت. ليش ما تم الفصل صح؟ يا اخي سبحان الله، يمكن لو ما فصلوا الثنتين يموتون. خير ان شاء الله. جامونا عايشه ترزق. تزوجت؟ ما ادري تنطرك. واي قاعد تعطيني اسئله شخصيه، باقي تقول لي مقاس الجوتي وما اعرفه، والله ما اعرفه، لا تسالني ارجوك. هذه كانت معلومتي يا محمد عن اطول، شوف لا تقيم المعلومه على حسب انها والله سريعه، ممكن اقول معلومه سريعه لكن وايد حلوه وتنقال عند الربع. هذه المهمه. اطول عمليه في العالم خذت 4 ايام يا جماعه، فوق ال4 ايام، 103 ساعات. نعم احسنت، سلم علي والله، سلم علي والله، سلم علي. 8.9 8.9. شكرا. كثير حلوه، كثير حلوه. طب لحظه يا عبد الله، قبل ما احكي لك عن معلومتي، انت جاهز للحلقه القادمه، الحلقه الاخيره بعد اسبوع يا جماعه؟ الحلقه الاخيره الموسم الثاني. الحلقه الاخيره ما بتكون من هني، في مكان اخر يا جماعه، مع ناس جبابره جنون العظمه. احنا اصلا كنا حاطين العنوان. لا تقول لهم العنوان الحين، بس هم بيعرفونه، المفروض يعرفونه. احنا بنصور في مقر فلاورد. فلاور طبعا ما اذكركم في الآن، الراعي الماسي لبرنامج تحدي المعلومات الموسم الثاني، ال4 حلقات الاخيره. فلاور طبعا من افضل تطبيقات اذا مو بافضلهم للورد، وايضا في شوكلت وفي عطورات وفي على اساس انها تكمل الهديه، لكن هو مختص اكثر شيء في الورد. من الحين تحجز الورد اللي تبي ترسله لزوجتك بعد سنه ان شاء الله، هم يتذكرون اذا انت بتنسى. الدول يا عبد الله، الدول يعني مثلا بتحط المكان، الادرس، العنوان يعني، وارسل روح. تدري انها صارت لي يوم كنت انا وصالح ومبخوت في الرياض، اسئله في الرياض يوم كنت في الرياض في حد ارسل لي هديه وهو في قطر اصلا. شفت كيف؟ عن طريق فلاور. شفت كيف؟ لانه كان في يعني مناسبه معينه فطرش الورد، واحلى شيء عندهم حركه وشو؟ ايش؟ الكرت عليه باركود. بالضبط. حط الكاميرا صحيح. انه الحبيب فهمت في الاغنيه صحيح. والشكل ايه. فانت ممكن تفكر انه في شخص بعيد، طب كيف ارسل له هديه؟ كيف ارسل له هديه؟ هاي هي يا جماعه فلاور. فلاور موجود في اكثر من دوله طبعا. طبعا. بعيد عنك في دوله اخرى، فلاور دول حل. حمل التطبيق وبتشوف الدول عندك، والحلو بعد تقدر تصور نفسك انت كل عام وانت بخير وتحطها في باركود والباقي عليهم. عبد الله، الشيخوخه. ايش؟ الشيخوخه. ما هي الشيخوخه؟ اذا كبرت في السن. التقدم في العمر. التقدم في العمر، ان تتقادم، تصير قديم، انسان قديم. بشر، قول لها حل، بشر. هذا باب من ابواب معلومتي تقريبا. ليش يا عبد الله الانسان بيكبر؟ بيكبر الانسان، بيكبر. ليش بيكبر الانسان؟ وبصير يجعد وجهه، بصير قديم، انسان قديم، خلاص صار كبير. طب كيف البشريه لحد الان؟ انسان قديم. انسان قديم. طيب كيف البشريه لحد الان ما لقيت حل لموضوع الشيخوخه؟ يا جماعه وقفوا لنا هالشيخوخه، لقوا لها حل الشيخوخه، بدناش نكبر، بدناش نشيخ. صح ولا لا؟ البشريه تطور في البشريه، تطورت البشريه، ليش مش نلاقوا حل؟ قلنا حل هالموضوع. تعال يا عبد الله خليني اشرح لك الموضوع في البدايه، ما هي الشيخوخه وكيف بتصير الشيخوخه؟ الفعل مثل ما يقولون لكل داء دواء الا الموت ولا الهرم. الهرم؟ اسف. ممكن. بس استنى، تستعجلش على رزقك، المعلومه جيتك. تعال نحكي عن الشيخوخه اول، ايش ما هي الشيخوخه وكيف بتصير بالنسبه للانسان؟ الخلايا عندما يتقدم الانسان في العمر بتكبر حجمها، فبتضعف عندها القدره على الانقسام والتكاثر. وهون بيبدا الانسان يتقدم في العمر، ويبدا ذلك يظهر على وجهه وعلى جسده بشكل عام، ويبدا يترهل وبيبدا يتعب ويضعف. فهمت الفكره؟ الخلايا هي الموضوع. فطبعا هذا شرح مبسط، الموضوع اعقد من ذلك بكثير، بس هذه اللي بتكفيك وبتكفي المشاهدين هون. حلو الكلام؟ هذا اسمه العامل الجيني في الكبر والتقدم بالعمر والشيخوخه. في عوامل بيئيه، عوامل بيئيه، مثلا اشياء غير صحيه في النظام غير الصحي للانسان بيمارسه، فبتتقدم بالعمر بتصير عنده شيخوخه. منها مثلا التدخين. التدخين نظام غير صحي، فالتدخين يدمر الخلايا مثلا. احسنت يعود بالضرر على الجسم، فبتصير شيخوخه. الجاذبيه بتاثر على الانسان. ايش دخل الجاذبيه بتاثر على الانسان؟ على كلامك اللي في الفضاء بيعيشون اعطيكي اهدى شوي، اعطيك اياها علميا. الانسان لما يكبر بالعمر تقل الدهون في وجهه خصوصا وفي جسمه عموما. لما تقل الدهون الجلد بيتمدد، ما في دهون يا عين عليك، فبتيجي الجاذبيه بتسحب الجلد لتحت. اي والله. عمرك شفت شايب جلده على فوق؟ مسكين مش ممسوك. ليش؟ قلت ما اقصد طبيعي، يعني ليش ما يشيخ على فوق؟
دائما يشيخون على تحت. طبعاً. اوكي محمد الحين قاعد تشرح الشيخوخه. شرح الشيخوخه. طب كيف نتخلص من الشيخوخه؟ هاي الطريقة يا محمد. كيف نتخلص من كيف الشيخوخه؟ نفتح عياده ضد الشيخوخه يا ورب سلام الكعبه عليك. ملايين. هذا ما تشتغل عليه البشريه من فتره طويله، العلماء والعقول، انه كيف نغير الشيخوخه، نبطئ الشيخوخه، نوقف على الشيخوخه. الأقل الإنسان نعالج يعيش ل الحال. 150 طبيعي يا مثلاً. سلام عليك، هذا اسمه رفع متوسط عمر الانسان، هذا انت حكيته بالضبط، انه يعيش الانسان اكثر. طيب هلا انا شرحت لك ما هي الشيخوخه، هل هناك حلول لتقليل الشيخوخه؟ نعم، اول الحلول تكلمنا، شفت العوامل البيئيه اللي قلت لك عنها، خلي نظام حياتك صحي، انت هيك بيزيد عمرك، واضح؟ بالامر الطبيعي، حلو كثير. ولكن الاطباء والعلماء يعملوا لايجاد علاج يبطئ عمليه التقدم بالعمر ويرفع متوسط عمر الانسان، ولذلك يقال انه في الاكم عقد القادم، العقد هو 10 سنوات، يعني في الاكم 10 20 30 40 سنه القادمه 2070. قد يجدوا علاج يجعل الانسان يعيش اكثر، يتقدم متوسط العمر. هل تعلم انه سنه 1800 كم كان متوسط عمر الانسان؟ من قبل 200 300 سنه متوسط عمر الانسان من 30 ل 40 سنه. صدمتني، قاعد تصدمني. طبعا ليه؟ الان تقدم الطب. الان كم متوسط عمر الانسان في زماننا في 2021؟ ارمي رقم ارمي رقم. من 60 ل 70. 72 سنه. شفت الفرق؟ 72 سنه. تخيل الفرق الكبير؟ هذا بسبب التقدم الطبي. ولذلك بقول لك انه لسه البشريه رايحه لرقم اكبر من ذلك، طول ما انهم بيشتغلوا على موضوع ايجاد حلول جينيه لتمديد عمر الانسان، ويعتمدوا بذلك داخل المختبرات على بعض الحيوانات التي تعيش طويلا، مثل الحيتان، السلاحف كذلك، وبعض الكائنات الدقيقه. كيف المعلومه يا عبد الله؟ صراحه انت اعطيتني شرح، انت مدرس علوم شيء؟ لا انت اعطيتني شرح واحد دارس الموضوع الحمد لله. وليس ماخذ معلومه من جوجل. هذا هو شغلي. ليش لما اجي اتحدى المعلومات انا ما بجيب اي معلومه يا جماعه، انا بدرس الموضوع دراسه، كاني بجهز حل الاختبار، والله انا بجهز حل الاختبار، كاني بجهز حل الاختبار، لاني باجي عندي امانه للمشاهد، واني ابسطك انت كمستمع وتعطيني تقييم عالي جدا، ويستمتع المشاهد وينصف محمد عدنان في التعليقات. فمحمد عدنان لا يقدم فقط كره قدم. 8.8 تستاهل. شكرا يا عبد الله. كلنا نعرف يا محمد اه ان قطاع الصحه والطب من القطاعات المهمه جدا، حياه الانسان دعوه. وكلنا نعرف ان الشيء مكلف والدول الناميه تعاني منه، وقلنا هالكلام قبل للاسف نعم. ونحمد ربنا 1000 مره. انا اتكلم عن نفسي كشخص مولود في قطر وعايش في قطر، ان العلاج فري. نعم. انا الحين جاي اتكلم عن اغلى دواء في العالم واغلى عمليه في العالم. هات اغلى دواء في العالم هاته. في مرض اسمه ضمور العضلات الشوكي. ضمور العضلات معروف، بس الشوكي يعني في توقعت اني بنطقها غلط. الشوكي ضمور هي ضمور يعني ضمور العضلات الشوكي. لان المرض يضرب وين؟ يضرب الاعصاب اللي طالعه من الحبل الشوكي. وطبعا في عده انواع من المرض هذا على حسب مكانه وين وعلى حسب قوته وكذا، وفي اكثر من علاج، لكن هو المرض هذه اللي فيه اغلى دواء في العالم. نوع من انواعه اسم الدواء زولجينزما. شو هذا؟ شنو الدواء عباره عن ايش؟ يعني ممكن لما اقول لك اغلى دواء الواحد الحين يتوقع انه مثلا 60 حبه و40 كريم كذي لازم ياخذون مع بعض. ابره واحده بس. ابره. ايوه بس انجكشن. بس مو بمجموعه ابر او علاج لمده، لا المرض هذه معروف انه يصيد الاطفال. فالمعلومه اللي انا قريتها شو تقول؟ اذا اخذت الابره هذه وعمرك اقل من سنتين فما دون خلاص هذا الحل. الحمد لله رب العالمين. هذا الحل. كم تكلفه ابره تنعطى لطفل عمره اقل من سنتين؟ بدي اروح كثير، انا بدي اروح كثير. $100,000 وما راح اعطيك اكثر من ذلك، مستحيل اعطيك اكثر من $100,000. تعرف شو $100,000؟ لعندك روز 2021. لعندك روز 2021 $2.1 مليون. هذا الكذب العلماء الكذب. اكتبوها كيفكم وتوفروا علينا احنا $1000 يعني. شو سعرها هذا؟ $2.1 مليون. $1,000 اسف. ولله الحمد وبعيد الشر عن الجميع، ترى قطر عندها هذا العلاج فور فري. سوف اشوف بلاش. ولله الحمد بعيد الشر عن الجميع، ولله الحمد ببلاش. وزيرة الصحة تنسيناش. تكلمنا عن اغلى دواء في العالم، خل اقول لك عن اغلى. وتألقت في الله المعلومة. يجزاك خير، الله يجزاك. خليني اضيفها عشان نروح الرتم فوق يلا، التقييمات. خل اكلمك عن اغلى عملية في العالم. يوبا. والدراسات اوبا. بين عمليتين. اوبا. بعد ما انا سرشت ايش له دخل بالقلب؟ التقارير، بعد ما انا سرشت كذي التقارير، في تقارير يعني لاحظت ان الرقم تقريبا الرقم نفسه. شو اللي اول شيء قلته انت؟ القلب. زراعة القلب. وزراعة الامعاء. ايوه. زراعة القلب وزراعة الامعاء تقريبا تتراوح السعر، يعني تقريبا نفس السعر هم الاثنين، ومن اغلى عمليات العالم. اوف اعطينا ارقام $1.5 مليون. $1.5 مليون. اوف
والله مكلفه، سعر العمليه والله مكلفه. سواء زراعه قلب او زراعه امعاء. خلصت معلومتي يا محمد. تألقت. انا وايد أغلى حاب دواء. حلقه اليوم، وايد حاب حلقه اليوم. انا بدري حياه شكلي كثير حلوه. ايش دخل الناس؟ اجينا لما قلنا حلقه الطب، حلقه الطب بدك تاخذونا على حصه احياء؟ لا ورب الكعبه، لا والله لا والله. احلى حصه احياء بتسمعها في حياتك، متعه وفكاهه ومعلومات جباره وتحدي خلاص بكفي. عبد الله تعلق في معلومه، اغلى دواء واغلى عمليه. رائع يا عبد الله، رائع. ارفع السقف ارجوك، استاهل. سلام عليك. 8.9 مره اخرى عدنا من جديد. تألق. اوكي شكرا، بس في كبر مو طبيعي يعني، ما تبي تعطيني 9 اللي انا اعطيتك اياها، خليني اندم. عبد الله قول لي ذي. جئتك بالقوي، جئتك بمعلومه جباره ما جدا. اعتقد اقوى من البنج. البنج اليوم حبيتها اكثر شيء. في يا عبد الله مؤسسه غير ربحيه، وراح اشرح لك ليش غير ربحيه. في ولايه اريزونا الامريكيه. شو بتعمل هاي الشركه؟ الرابع. اسمها مؤسسه الكور لتمديد الحياه. ايش؟ لما الانسان يموت اللي مسجل معاهم مع الكور. اذا بيع اعضاء انا ما اسولف عنها. لا مش باعضاء، اذا مسجل معاهم ودافع $200,000 سعر تنفيذ هذا الامر. شو الامر؟ شنو السالفه؟ بيموت الانسان بس هو مسجل خلاص، دافع $200,000 في حياته لالكور. بياخذوا الجسد بيودوه على خزانات مليئه بالنيتروجين السائل، الليكويد نيتروجين، وبحطوه هناك. اوكي. وبيحفظوه في درجه حراره ناقص 200 سيليزيه. عشان ما يفقد اي شيء ممكن ولا ايش؟ طبعا. ليش؟ لا بس شيء انا ما فهمت. لا تزعل مني. لا تزعل مني. غير ربحيه، ليش يدفع $200,000؟ هاي ما وضحتها انت. $200,000 فقط سعر العمليه اللي قاعده بتصير. هم ما بيربحوا شيء. هم ما بيربحوا يعني، ما بيضحكوا على الناس. طب شو الفكره؟ طب ليش؟ وين الموضوع؟ طب ليش؟ بيقول لك ستصل هيك القناعه، ستصل البشريه في يوم من الايام من التطور الى ان يعيدوا احياء البشر، فبنقدر نفيدك انت يلي اعطيتنا جسدك، يلي لسه محافظ على نفسه، بنطلعك نستخدم عليك التقنيه اللي جابتها البشريه في يوم من الايام فتحيا وتعود الى الحياه. هتضحك؟ استنى شوي. غير ربحيه ها. ماني اخيرا شفت شيء مقصه اكثر من الكازينو نفسه. طب لحظه شوي، العمليه مكلفه جدا، 200,000 صح؟ طيب ممكن ما يكون معك هذا المبلغ، ما في مشكله. ادفع مثلا وبيحفظوا لك جزء معين، مثلا راسك، اقلها بيحفظوا راسك. اذا ما معك الفلوس كامله. محمد بس بتاع عشان لسانه. فجاه شيل لسانه يمشي بنفسه بعد الاختراع. يا جماعه انا حاسس عبد الله ايش؟ عبد الله هتستاذن بالمعلومه؟ لا كلام فاضي. شلون يعني ادفع بس عن راسي بيرجعون يحيون راسي؟ بيحيوا راسك على جسد معين اخر. يا محمد ايش الكلام اللي بتحكيه يا محمد؟ واضح انك بتكذب. 150 جثه اليوم مفرزه عندهم في الليكويد نيتروجين السائل، محفوظ جثتها. خذ الادهى والامر، لليوم في 2000 انسان عايشين بس دافعين ومجهزين حالهم، في حاله وفاتهم مددوا حياتنا، يحطونا في الليكويد نيتروجين. تعال نحسبها. 2000 انسان، 200,000 ضرب 2000 انسان، 400 مليون دولار. نعم، بس ثمن العمليه، ثمن عمليه النقل. هاي اللي دافعين ولحم ما ماتوا. نعم، هذول اللي ما ماتوا. لحظه، هلا بدي احط رايي انا لمستي الخاصه. قطعا هؤلاء الناس الذين ذهبوا الى هذا هم جماعه مش مؤمنين بموضوع الارواح. قطعا ان الروح بيد الله عز وجل، فاذا خرجت من الجسد راحت عند الله عز وجل، فصعب انها ترجع، ما في انسان بيقدر يرجعها. الامر بيد الله عز وجل. ولكن علميا الجماعه رايحين لهذا الامر، عندهم القناعه التامه بهذا الامر. صراحه على المعلومه هذه اللي انا اشك ان هي كذبت اليوم، ما تقيمها هيك، قيمها علم طب. تستاهل صراحه، تستاهل. عبد الله ما تظلم. يضرب ما يتذكرش المعلومه ذي. معلومه غير حقيقيه موجوده، بس غير يعني واقعيه، يعني خرافيه. اسمها غير واقعيه قصدك؟ غير واقعيه. شكرا. ولكنها معلومه طبيه علميه. تخاف تسلم علي؟ اطباء علماء. تخاف تسلم علي؟ بدي اسلم عليك، بس ديبك اذا كنت ظالم التعليقات رح تمزح. اتمنى التعليقات، واتوقع التعليقات بتقول المفروض اقل. 5.2 تستاهل. نجحت. هل معقوله يا محمد انه راح تمر الحلقه من بدون ما اعطيك حقائق عن عمليات التجميل؟ لازم امتع اخواتنا المشاهدات بما ان وبكل امانه هم مهتمين اكثر بالموضوع. لا احنا مشاهداتنا اولا هم جميلات ولا يحتاج الى عمليه تجميل، وصح حسب الخبر. ولكن مهتمين، حتى الجميله اليوم مهتمه انها تسمع وتعرف شنو اخر التطورات والدنيا، لان العمليات اشكال وانواع. انت بتخيل انه قوه برنامجنا انه حتى متابعاتنا ما بيحتاجوا عمليه تجميل؟ يا الله ما اكبر. تطبيق قوي ناري هذه، ومتابعاتنا تصريح ناري ممكن يعني يسبب لك مشاكل في بيتك. راح تكون معظم الحقائق عن من؟ عن مين؟ عن امريكا، لان
اكثر امريكا حاليا هي اكثر دوله فيها عمليات تجميل، او اكثر دوله الناس سوت فيها عمليات تجميل. صار فيها 4.6 مليون عمليه تجميل. يا الله، تخيل الرقم في 2019. مرعب جدا. هاي بس في امريكا. عدد سكان دوله عربيه. انا طبعا اشوفها من منظور ثاني، متخيل البزنس الضخم من وراء عمليه التجميل؟ بتجيك الارقام، اصبر عبالك خلاص بجيبك اياها بالارقام. اكثر 3 عمليات كانوا يسوونها النساء. ايوه بدات تتجبر الانت. ها، شطل دهون، شفت دهون حلو. تكبير شيء؟ تكبير اوكي. شفت انا بساعدك. شفت البيبي الطفل شلون يشرب حليب؟ ما يرضع، اي المكان ذاك ما يرضع منه الاطفال. اوكي اي اوكي تكبير. اوكي اوكي. إيه. ثالث اكثر عمليه شد البطن. اوكي. خلصنا. اكثر 3 عمليات للنساء، اكثر 3 عمليات للرجال. ايوه انت انا قاعد تتالق، اقسم بالله انا قاعد تتالق، متعني. التوب 1 شفط دهون، شفط نفس دهون. موضوع النساء. التوب 2 تصغير الصدر، الحين اقدر اقولها رجال، تصغير الصدر. الثالثة أيوة. غريبة ما راح تجي في بال حد، جراحة الجفن، قص الجلد الزائد في الجفن. عبد الله متالق. وانا ما كملت. يا عفوك يا الله. تخيل ان 90% من العمليات ايوه. كانت للنساء. ما يحتاج تتخيل، واقع واقع. اوكي طبيعي منطقي. اوكي طبيعي. متوسط راتب دكتور التجميل في امريكا سنويا طبعا ايوه من 400 الى 600 الف دولار. فتخيل 400 ل 600 الف دولار لاعب كره قدم محترف في احد الانديه الكبيره في اوروبا سنويا. نعم حسن، نعم. حلو يا عبد الله، انت الان سكرت باب سكرته، عالم التجميل ختمته، وانا بنصف. والحلو في المعلومه صراحه النصائح اللي قلناها. احسنت يا عبد الله، كثير كثير حلو. 9.1 ضربت ال9 يا عبد الله، بارك الله فيك. ما قصرت. احسنت. طيب يا عبد الله، معقول تمشي الحلقه من دون ما نتكلم عن فيروس كورونا؟ فيروس صغير ولكنه أثر على حياة البشرية، غير مجرى الحياة على الكرة الأرضية. طب هل الكورونا فاجئ البشرية؟ عمرها البشرية ما عادت بجائحة كما هذه؟ لا. ستوب. ننطلق مع الأول. جاهز؟ جاهز. بسم الله الرحمن الرحيم. الجدري صابني، صابك، مفروض صابك، كل إنسان بيصيبه الجدري. مرض كان قاتل جدا بالزمانات، مرعب، فتاك، ذابح. بالزمانات يعني قبل، قاعد ترجم حق الخليجيين. شايف الجدل هذا يا عبد الله؟ في يوم من الأيام كان 30% من المصابين فيه يموتوا. نسبة مرعبة جدا، يعني من كل 3 أشخاص يصابوا جدري 1 يموت رسميا. شو الرعب هذا؟ طيب الجدري شو الحل؟ في سنة 1900 وجدوا له تطعيم، وجدوا لقاحه في 1900، وقامت حملة شرسة جدا. طعموا من الجدري، طعموا من الجدري، وجدنا اللقاح، وجدنا اللقاح. فبدأوا الناس يأخذوه يطعموا، اختفى لدرجة انه في سنة 1970 في مونديال المكسيك 1970 تبع بيليه 70 سنة جاء الإعلان الرسمي، مرض الجدري رسميا أول مرض تتم إبادته بالتطعيم. محمد 1900 نزل اللقاح صح؟ نعم نعم. انت قلت 1970 اعلنوا انه اول تم مرض. إبادته نهائيا. طيب هالكلام يخرع يا محمد، احنا في 2020 يعني 2090 بنسمع انه تم انتهاء كورونا. لا حرام عليك والله. والله المعلومة بتحكي بالضبط. لا والله حرام محمد، تونا احنا في شبابنا ونبي نعيش ونسافر ونستانس. يمكن الناس لا العلم تطور، يمكن اللقاح الطب تطور. عبد الله الان تطور الطب وتوعيه الناس، والتكلفه صارت مش زي ما هي زمان. يمكن كان اللقاح ممكن غالي جدا. تخيل الدول النائيه والدول البعيده والدول مش متطوره والدول المتخلفه والدول. طيب تخيل مثلا الان تطعيم كورونا، العالم كله وصل لهم في شهر، يلا كل البشريه بدات تطعم الان كورونا، وعده انواع فايزر وموديرنا وما بعرف شو. خلصنا الجدري، حطه على جنب. حطه على جنب. اعطيني شلل الاطفال. شلل الاطفال مرض معدي خطير، اكتشفوه في بدايه القرن الماضي. لحظه لان هاي بروحها معلومه. شلل الاطفال مرض معدي خطير، واكتشفوه متى شخصوه؟ في بدايه القرن الماضي، القرن العشرين شخصوه. المصيبه وين؟ انه بسبب شلل الاطفال وفي حالات كثيره تؤدي الى الوفاه. تخيل في امريكا سنويا يقال انه كان يصيب 35 ألف بني ادم، وفي سنة 1952 طفح الرقم، راح فوق، صاب 58 ألف بني آدم، 3000 منهم ماتوا في سنة واحدة في سنة 52. ولكن البشرية في سنة 1950 وجدوا لقاح وعملوا حملة جبارة جدا للتطعيم، يلا طعم إلى أن تحول الآن إلى مرض عادي. باللقاح بإمكانك أنك تتخلص منه. قيم يا عبد الله. 7.2 تستاهل. شكرا. اسمع المعلومة ذي يا محمد. تبسطني. صعب. ابسطني. كنت تحب تنبسط بس. اسمع. صعب جدا ان حد يكون سامعها، ليش؟ لانه هو واحد بس.
هو دكتور واحد حلو. اللي عنده القدره هذه، حلو او كثير. اللي عنده الجهاز هذا، والجهاز غالي جدا. ايوه. وين؟ في اليابان. جبابرة الصناعة. الامبراطور الياباني ايوه. هو اللي كان مشرف على الجهاز هذا، جميل. وهو اللي قال اني انا بحط البادجت عليه، حلو. بس بشرط عند الدكتور الفلاني. ايه ياهاكو زينج. ياهاكو زينج. ياهاكو زينج. يا اخي براءة اختراع ياباني يعني، ما بيهم صدور للعالمية طيب؟ بدهم يخلوه عندهم بس؟ تسمع البراءة الحين لما تقول لي انت الموضوع ممكن حتى حقوق الانسان يرفضونه. اسمع، هذول فيش عندهم الحاد رسميا. جهاز ايوه. يحط الدكتور على راسه، ايوه. ويحط على هو المريض؟ جهتين، جهة على راسه وجهة على راس المريض. تخيلت؟ يبدا الاحساس يزيد. احساس ايش؟ اساس ايش؟ الالم اللي موجود عند الشخص الثاني. يعني انت تخيل انسان مثلا فيه الام في البطن شديده مثلا تنتقل الدكتور الدكتور وايد ناس ما يعرفون يوصفون التعب اللي فيهم. الان فهمت، يعني طريقة بالنسبة للدكتور حتى يحس بالمريض بالضبط، باحساس المريض بالضبط، فيعرف يشخص الحالة ويعالجها. عليك نور. ليش منع؟ الجهاز متصل بشكل مباشر مع النخاع الشوكي مع المريض والدكتور. طيب. فالموضوع خطير. الموضوع لو زاد عن حده ممكن نخسر الدكتور في اي وقت. كم مره دخلت عند دكتور اسنان تبي توصل له الالم اللي فيك مو قادر، مش قادر، تبي توضح له ما تقدر، تفتقد الكلمات. يقول لك الدكتور مثلا انت تتألم مع السكر ولا مع الماي البارد ولا مع الحار ولا مع الطقه ولا مع الفركه ولا حط الجهاز صحيح شويات ويعرف. جبار. تبي الصدق محمد؟ انا اتمنى لو سووا الجهاز هذا وينزلوه وطرحوه حتى في السوق. ليش لا يا اخي؟ يا اخي سووا فيه مراقبه، طبعا مو موجود عند اي حد، لكن سووا عنده مراقبه. وفي النهايه حل البنج، حتى البنج نفسه، البنج ممنوع. تقدر تاخذ بنج وتروح فيه البيت انت تحط حق نفسك؟ لا طبعا. مو نفس الشيء. نفس الشيء يا اخي. يعني الله ما لهم داعي صراحه يمنعونه، خلوه موجود وراقبوا. ايش رايك في معلومتي النادره يا محمد؟ ركز على كلمه النادره. طبعا نادرة وجميلة وراحت في ملعب المستقبل. ما تزعل ما تزعل، انت ظلمتني، انا ما راح اظلمك. 6.3 6.3. عبد الله، معلومتي الخامسة رح ابدا فيها بسؤال. تخيل في يوم من الايام بعيد الشر عنك مثلا انجرح اصبعك. تخيل في الزمن السابق اللي ما كان في مضادات حيوية، كيف كان ممكن تعالج اصبعك؟ رسميا ما فيش علاج، راح يلتهب الاصبع، لن تجد علاج، ما في مضاد حيوي، قد تخسر اصبعك بان يتم بتره عشان بس شق. وبالتالي معلومتي الان على المضادات الحيويه، معلومتي الخامسه اللي خبيت لك اياها قد تكون اقوى معلومه اليوم بقدم لك اياها. المضادات الحيويه الجباره اللي اخترعتها البشريه واثرها الجبار على الانسان. عبد الله، ممكن اسالك سؤال؟ ما هي المضادات الحيويه؟ اللي انا اعرفه ايوه انه يكون دائما عند الدكتور اخر حل. حلو والله، انا اعرفه. ايه احسنت، رائع. ما تستخدمه الا اذا انت فعلا يا عبد الله اذا ما تحتاج لا تاخذ، او قد تكون انا مستعجل ابي احل المشكله بسرعه والدكتور تكفى عطني، لانه ما يصير تاخذه بدون وصفه طبيه طبعا. احسنت. اصطلاحا هي الادويه التي تعالج او تحارب الامراض الناتجه عن البكتيريا. اول شيء، هل تعلم ان المضاد الحيوي تم اكتشافه بالصدفه؟ ايش؟ تم اكتشافه بالصدفه؟ كيف صارت هاي الصدفه؟ بروفيسور قاعد في مختبر عنده عينات بكتيريا بده يدرسهم لامر اخر، بده يدرس عينات بكتيريا. اوكي. فجاه لاحظ انه احدى هذه العينات طلع عليها عفن. لا بالصدفه، غلطه. ايش في؟ مسكها العينه، عينه بكتيريا عليها عفن، راح شاف العفن، وجد العفن ما عليه بكتيريا، العفن نفسه ما عليه بكتيريا. درس الامر فاكتشف المضاد الحيوي. حسب كلام كثير من الدكاتره والمختصين، والله حسب كلامهم، انه من اعظم اكتشافات البشريه المضاد الحيوي. ردها علي، مش كلامي، والله كلامهم. ولذلك تعال، انا الى الان مع البنج، اقنعني اكثر. الان راح اقول لك ليش هو من اهم اكتشافات البشريه. هل تعلم يا عبد الله انه بعد الحرب العالميه الثانيه المضاد الحيوي انقذ حياه 80 مليون انسان من جراء الحرب، من مصابي الحرب؟ بل تخيل انه 75% من البشر الموجودين حاليا في العالم ما كانوا راح يكونوا عايشين لولا المضاد الحيوي. ولذلك هذول معلومتين بحد ذاتهم، بس هذول التنتين كافيات ليورجوك جبروت المضاد الحيوي واهميته بالنسبه للبشريه. شو رايك يا عبد الله بالمضاد الحيوي واهميته على البشريه؟ شفت اهميه المضاد الحيوي؟ شفتوا يا جماعه اهميه المضاد الحيوي؟ والله مهم. اذا تشوفون اني انا ظالم كيفكم، لكن انا انسان كنت متوقع من محمد ان معلومته الخامسه تكون اقوى، حلوه والله العظيم، حلوه والله مفيده، يمكن يستمتعون عليها الاطباء اكثر. لكن مضاد مضاد حيوي انا ما استمتعت وايد. اوف قام يتنمر بس عشان انا الحين ما قيمت. غريبه اليوم معلوماتك ما فيها ارقام ونسب. جبار، دارس علم. اليوم لا، اليوم دكتور رسمي. دكتور جبار درس احياء.
ماني كثير بمدح نفسي والله يا جماعه، انه يعني ثقه بالنفس ولا حاجه يعني. يا شيخ العيون الثقة 7.1. شكرا. ماني انبسط على 7.1. يعطيكم العافيه يا شباب، وصلنا الى نهايه حلقتنا، ونتمنى من اخواننا بالذات الدكاتره والاطباء انهم استمتعوا معنا، وان شاء الله ان احنا ما شطحنا او غلطنا في شيء. تاكدوا ان احنا ما قصدنا ان احنا نغلط في شيء، ما عدا طبعا المعلومه الكذب. انا مستمتع جدا يا جماعه، حاسس اني انجزت في هذه الحلقه، حسيت انه في انجاز احنا انجزنا في هذه الحلقه. انا بصراحه تعلمت، مو بشرط في الحلقه، حتى قبل الحلقه وانا اسوي السيرش انه في معلومات ما حطيتها، متعب. بس تعلمت زياده يعني. تعبنا في البحث ما قبل، فباذن الله انه يكون ابدعنا وقدمنا شيء يرضي ذائقتكم العاليه جدا. واتمنى انكم تسمعون مني النصيحه هذه الصغيره. شفتوا شلون احنا نسوي السيرش في تحدي المعلومات؟ سووا هالشيء في حياتكم، ترى جدول جميل تضيفونه لكم كل يوم. امسك لك محتوى او كل يومين وابدا سرج عليه وشوف الفاكتس عنه، بتستمتع في حياتك وبتصير حتى عندك سوالف احلى مع ربعك. رشحوا يا جماعه برنامجنا لاصدقائكم، في العائله، شير عند الاقارب، شير. عند كل حدا غالي على قلبك بتحبوا يستفيد، شير ضغطة البرنامج. زر بس على جروبات الواتساب. يعطيكم الصحة والعافية، ولا تنسون ان في كذبة حطوها تحت، ولا تنسون انكم تشاركون في تويتر هاشتاج تحدي المعلومات. اجمل مشاركات الحلقه الماضيه راح نحطهم في نهايه الحلقه الان بعد شوي. لايك، شير، سبسكرايب، نبي المليون. نراكم على خير. سلام.